فيسبوك. ايوه شكرا. مع كل احترامي للدكتور طارق واعترافي بافكارك، جزاك الله خير، ولو كان كذا ان شاء الله يعني الامه ما تحتاج ان شاء الله جهودنا جماعيه. يقول لكني لم افهم لماذا تبنى فكره تقسيم المغرب، لماذا تتبنى فكره تقسيم المغرب وتساندها اعلاميا؟ أنا ما أعرف من وين جاءتنا عدة رسائل بهذا المعنى، وذاك أنا حرصت أني أعرض هذه المسألة. أنا ما أعرف من وين بعض الناس فهموا أن احنا نؤيد تقسيم المغرب أو نؤيد الصحراء الغربية وكذا. ليس هذا من فهمي يا سادتي الكرام. هذه الأمة أمة واحدة. أنا أصلا الحدود كلها التي بين المغرب والجزائر والكويت والعراق والأردن وفلسطين كلها ما أعترف فيها. هذه حدود اثنين مخمورين بريطاني وفرنسي جلسوا وقسموها. أنا أكبر وأنتم أكبر من أن نؤمن بمثل هذه الأطروحات. فلا، أنا لا أؤيد التقسيم ولا أؤمن به ولا أدعو له، لكن يمكن الذي أشكل على بعض الناس، وأنا أرجو أن يؤخذ هذا الجزء ويوضع في اليوتيوب لأهل المغرب والجزائر حتى يكون رأيي واضح تماما. أنا لا أؤيد أي تقسيم في الأمة، أنا أدعو إلى الوحدة، لكني في نفس الوقت لا أدعو إلى وحدة بالإجبار، يعني يجبر الناس على الوحدة. لابد أن يقتنع الناس بالوحدة. أنا أؤمن بعمق بحق الشعوب في تقرير مصيرها، وهذه هي الدعوة التي يدعى إليها أهل الصحراء الغربية أو يدعى إليها الأكراد والكذا. دعوا الناس تختار، أقنعوهم. هذا هو الطرح الذي أطرحه. أما الحدود أصلا كلها لا أعترف بها. يمكن الذي أتى بهذا الإشكال هو وجود بعض الخرائط اللي فيها فصل بين الصحراء الغربية والمغرب، فهذه لها سبب علمي وليس سبب سياسي. أرجو أن لا تحمل أي تحميل سياسي، وهي ليست رأيي. أنا ضد تقسيم الأمة أصلا. سببها العلمي أن احنا قاعدين نعرض لكم إحصاءات، وأنا أحب أشير إلى بعض المراجع في هذه الإحصاءات. أشرنا لكم إلى المرجع الرئيسي وهو المنتدى الاقتصادي العالمي، تقرير التنافسية Global Competitiveness Report. هذا هو مرجع رئيسي في كثير من الإحصاءات. هناك بعض المراجع الأخرى اللي يحب يرجع لها. واحدة منها هي Shocking Global Facts، حقائق عالمية يعني مدهشة. فهذه واحدة. الشيء إحصائيات أخرى في مجموعة من الأطالس، هذه نماذج منها أنا جمعتها خلال سفراتي في الغرب. هذه 2011 The Atlas of Global Inequalities، الأطلس العالمي لعدم التساوي أو عدم المساواة. والمرجع الثالث رئيسي هنا اسمه The Atlas of Human Rights، أطلس حقوق الإنسان، أطلس حقوق الإنسان. هذه المراجع وغيرها كثيرة استعملناها في الإحصاءات، فيها جانب علمي. بس أرجو أن الأخوة في المغرب، في الجزائر، في الصحراء الغربية يعني يطولوا بالهم علي في هذه المسألة. الإحصاءات أجريت في المغرب، أجريت في الجزائر، لم تجرى الإحصاءات في الصحراء الغربية، ولذلك لم تدخل هذه في الأرقام. لو دخلت في الأرقام ستغير الأرقام، ستغير النسب بشكل كبير. فمن هذا الباب فقط، من باب علمي، أن هذا الجزء لم يدخل في الإحصاءات، فلذلك أعطيناه لون آخر فقط. لكن ليس هو موقف سياسي إطلاقا ولا موقف فكري، بل موقفنا الفكري أو موقفي الفكري على الأقل أتكلم عن نفسي أمرين رئيسيين. الأمر الأول، أنا لا أؤمن بكل الحدود التي بين الدول العربية والإسلامية. الأمر الثاني، أنا أؤمن بعمق أن إلغاء الحدود وتغيير الحدود يكون برغبة الناس، بعدم فرض الوحدة على الناس، وإنما بالاستفتاء. وأظن الحل الصحيح لهذه المسألة أن يستفتى الناس ويؤخذ رأي الأغلبية، وهذه الدعوة التي يعني تجري حاليا. الأمم المتحدة لا شك أنها تأخرت في هذه المسألة كثيرا، ولا شك أن هناك يعني تدخل عالمي في هذه المسألة في اتجاه سلبي. نحن كلنا يجب أن نحاول أن نحل هذه المشاكل في الأمة لمزيد من الوحدة ومزيد من التواصل. طيب، خلونا نأخذ فاصل ونعود بعد ذلك.